السلام عليكم الدراري، البنات، الحاج، الحاجه، جدي، جداتي، بابا، ماما، خالتي، عمتو، عمي، tonton، tati، fils، صاحبي، chéri، tata، حبيبي، حبيبه، زبيده، كبيده، كاملين بكم. اشنو قال هذا السيد هذايا ب un langage، بواحد الكلام اللي هو سهل؟ قال من سالا، وهاد السيد راه كان في الشينوا وكان شاف الحالات الاولى اللي تقاسوا بهذا الفيروس هذا. قال بان احسن وسيلة هو انك تستعمل الوقايه. علاش؟ جوج الحوايج، حيتاش حنايا الناس ما عندناش une immunité، مناعة ضد هذا الفيروس ما كايناش. والثاني حاجة حيتاش ما كاينش ال vaccin، d'accord؟ شكون هو هذا الفيروس هذايا؟ rapidement نقدموا لكم، نهضر لكم عليه، حيتاش الفيروسات كائنات حيه كيعيشوا معانا، ياك؟ عنده عائلة تا هو ال Coronaviridae. تمشي تشوف عائلته تقول لك ال Coronaviridae، تبقى غادي كتلقى الفيروس ديال كوفيد 19 اللي عاد سماوه، d'accord؟ هو normalement الخزان ديالو عند الحيوانات، عند الخفافيش. قالوا بان la transmission ما بين الحيوانات كانت كدار واحد القضية داز الناس. كيفاش؟ قالوا l'hypothèse بان كاين ال pangolin، واحد الحيوان كيتقصى بزاف. سيروا شوفوا كيفاش داير، on ne juge pas. حنا تنقصيو، حنا تنقصيو الببوج وما تيقصيو ال pangolin، بصحة والراحه. Bref، داز الناس ملي مشينا درنا اختبارات وشفنا هذا الفيروس هذا داخل تحت المجهر كيفاش داير. جاب الله هذا الفيروس هذايا اللي سميتو كورونا فيروس عنده une couronne، واحد التاج داير به، بحال تقول لابس واحد الفيستا. هاد الفيستا هادي هي نقطة الضعف ديالو. علاش نقطة الضعف ديالو هاد الفيروس هذايا؟ حيتاش نعم سيدي، نعم لا، هاد الفيروس بداك la couronne ديالو من كيتلاقى مع le savon، كيتلاقى مع les solutions antiseptiques، تنقدروا نهدموه دغيا دغيا. والفيروس ملي كيتهدم وما تبقاش la couronne ديالو تيولي ضعيف، من تيولي ضعيف تيمشي في حالو. Très bien. كيفاش كيدوز هذا الفيروس هذايا؟ سهله، جوج ديال الحالات كيدوز لك: اما بالهواء، بالهضره، بالبزاق، عطستي، كحبتي، غوتي، كشكشتي، تعصبتي. ها حنا راك عارفين عندنا شي عطسات في البلاد، لا حول ولا قوة الا بالله. Bref، ولا كيدوز le maniportage، يعني باليديدات. هاد اليديدات هادو شفتهم كيفاش دايرين؟ اما تجيب الحاجة الزوينه، اما تجيب بها الحاجة الخايبه، d'accord؟ يعني الحالات باش اننا نحاربوا الفيروس سهله، باش انك تحمي راسك الا كنتي غادي تعطس ولا كنتي غادي تهضر، تخلي une distance ديال مترو حتى 2 مترو على حسب الناس اللي قدامك. انت ما عرفتش الناس اللي قدامك واش مقيوس ولا مقيوس بالفيروس، فهمتي؟ حنا نديرو وقايه، d'accord؟ ثاني حاجة بالنسبة لهادشي اللي عطستي، عطس اخويا هنايا، عطس ليا خويا في وجهي. كاين شي بلاد عنده اللعب خايب، تيجي يعطس لك وتقول لك اسمح لي. لا، ولا بالنسبة لليديدات، غسل ليا ليديدات. قالوا هاد الناس هادو بان في ليديدات لقاو بان الناس كينساو جوج ديال البلايص، هاد les bords cubitaux. علاش؟ هاد العظمة هذا سميتو l'os cubital. هاد les bords تتنساوهم، d'accord؟ هاد les bords هادو، وكتنساو هاد البلايص هادو. هادشي اللي قال. و les étapes هما بسبعه، كاينين فيديوهات، سيروا شوفوا شنو ما يزيدوش باش نوصلوا بين يدينا. بالنسبه للبنات والدراري، قالوا نعم سيدي واحد الحاجة واحدة اخرى، بان ملي تبغي تغسل يديك وباش تبغي تاخذ وقايه، حيدوا لي اخويا الدبالج، وحيدوا لي دابا انا الخواتم، وحيدوا لي داك الكورميطات، وحيدوا لي اخويا انا داك. ترى بنادم ولا تيضرب خاتم هنا وخاتم هنا، وتضرب خاتم هنا، وكتضرب خاتم هنا، وكدير خاتم هنا، وكدير خاتم هنا. اوي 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 اوي، شك وهادشي كامل خواتم. حيد عليا هادشي هذا. ثاني حاجة الضفار، قطع لي الضفار، قطعوا لي الضفار. ما كاينش الضفار يكونوا نقيين، مصايبين، متكتكين، محضين الضفار. كاين البنات اللي كيقولوا كيزيدوا الضفار، ترى تلقى ضفره قد هكا. حيد الضفار، حيد الضفار. وحاجه مهمه، الصباغه، le vernis، حتى هو يقدر le virus يمشي يلصق لك تما. دايرة le vernis، الحمامر، الصفيفر، الصرير، الخضيضر، الليموني، بنفسجي، تاتاتي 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 تاتا، حيد لي ال naturel ولد عمي. كلشي دابا يا الضفارات ديالهم naturel. علاش؟ باش le virus ما يعيش معاك في واحد le milieu adéquat، d'accord؟ شنو هي adéquat؟ يعني ملائم. اليدين مهمين اننا نغسلوهم، حيت اليدين خصكم تعرفوا بان تيكونوا حاملين، هما اصلا حاملين واحد البكتيريات وحاملين معنا واحد الكائنات حيه اللي هما normalement كيقدروا كاع يحميونا. هما عايشين معنا ولكن ما يضرونا ما والو. خير دليل على ذلك، ملي كتجرح في اليديدات ديالك ولا تجرحتي في اي بلاصة في الجسم ديالك، منين ما كداويهاش مزيان، ديك البكتيريا كتمشي كتدخل لك وتقدر تعفن لك الجرحه. علاه كناخذوا les antibiotiques؟ مزيان. دابا يا كاينين ce qu'on appelle la flore transitoire، دايزه تتكون جالس ما بيك ما عليك، تتقيس هذا الفيروس هذا، كتقيسو. تيكون عندك في اليديدات ديالك. واليديدات ديالك شنو كديرهم؟ انت كديرهم في يديك، كديرهم في عينيك، تقدر ديرهم في ودنيك، تقدر ديرهم في les muqueuses. Les muqueuses كيدوزو، راه ماشي غير الفم، راه تقدر العين حتى هو يقدر يدوز لك، حتى العين تقدر دوز لك. Très bien. ثاني حاجه، الناس يقول لك واه سيدي ما بقى ليناش حنايا سميتو l'antiseptique، اسيدي حنا ما بقى لنا الصابون، الصابون البلدي تستعملوه حتى هو ما بقالكش. OK، عندك جوج ديال الحوايج واحد اخرين تقدر تستعملهم. شنو هما؟ اولا جافيل. جافيل تقدر تستعملو ولكن ماشي هكاك قاطع، لا. جافيل كتشدو كت diluer ه، يعني انك كتفزقو، انك كتخلطو مع الماء. شحال المقياس؟ شحال المقياس؟ شنو هو؟ كاس واحد ديال جافيل ياك، وخمسة بحالو عامرين بالماء، خلطو مزيان وتقدر انك تستعملو، حتى هو تقتل الفيروس. جافيل تقتل الفيروس. ثاني حاجة شنو هي؟ هو الخل. الخل تيتستعمل حتى هو باش انه يقدر يقتل لك الفيروس من يديداتك. ما تقوليش الخل ما كاينش، راكو درتو les courses، عمرتو الثلاجه، خللتوها. استعمل ليا الخل وبخير، غتبقى فيك شوية الريحة ديال الخل ولكن هانيه، غتحمي راسك من الفيروس، تحمي راسك حتى من الناموس. Ça marche؟ يلا طحن. نسبة انتشار هذا الفيروس في العالم والبلدان اللي مقيوسين اكثر، مقيوسين في البلاد، ونسبة الوفيات. Alors البلدان اللي مقيوسين في هذا العالم هدايا، اولا عارفين الشينوا، تابعنا الطاليان، اسبانيا، ايران، المانيا، زطازن، فرنسا، Corée du Sud، سويسرا، الانجليز، ال Pays-Bas والبلجيكا. ولكن الموت فين طالع اكثر؟ نسبة الوفيات في الطاليان، اجي هي الشينوا، ايران، اسبانيا، فرنسا، ستازن، الانجليز، Corée du Sud، Pays-Bas، المانيا، سويسرا، بلجيكا، Japon. طاليان ما سمعوش في الاول، فهمتيني، ما خداوش الاحتياطات ديالهم، ما فهمتي راسهم قاص حتى تو بين تو تي، فهمتيني، sont chaleureux تا هما بحالنا méditerranéens، عزيز عليهم الخروج، التسلام، الحباب. الصبليون تا هما، الصبليون ما كاين غير الخروج والتقاصر والتسارا ويتسالموا ويتباوسوا وياكلوا والمشاكل. ها والمغرب كي داير فهادشي؟ ها المغرب راه خطير فهادشي هذا ديال البوسان والتعناق والحباب وتجلس والطلاقه وتجلس وتقرق بالناب وتهضر، ولا تشرب كاس ديال اتاي، اجي ولا وتشرب من عنده من كاسو، يعطيك كاسو، ولا شربتيش من عنده يتقلق عليك وتسلم عليه ربعه البوسات. ودابا بنادم قال لك الا ما سلمتيش عليه بالوجه، ودابا كاين قال لك هو بالنسبة له اشاعة ديال كورونا يتقلق عليك، يقول لك انت والله ما راجل بالله. كاين كاع اللي بغى كاع يضربك. راه مشكلة حنايا البلاد ديالنا عزيز علينا التعناق وعزيز علينا l'hospitalité مزيان، ولكن ماشي دابا، كل واحد يخلي فمو عنده. دابا حاليا علاه حنا دابا تناخذوا هاد الاحتياطات هادو؟ عليها حيت حنا بلاد تنتعايشوا بسميتو هكا هكا، حنا حنان، حنا عندنا فائض الحنان، ولكن ماشي دابا. هاد الحنان ان شاء الله غادي نديروه منين ندوزو هادشي هذا كامل بينا، حيت الفيروس غادي يدوز، ما غاديش يبقى، فهمتوا؟ ما غاديش يبقى الفيروس، ولكن غير خصنا حنا نبقاو، فهمتوا؟ الدواء ولا الحاجة اللي هي مهمة جدا، c'est ce qu'on appelle la létalité, c'est-à-dire le risque d'entraîner la mort, le risque que ce virus peut entraîner la mort، يعني احتمال باش ان هذا الفيروس يقدر يشكل الموت، يعني باش يعطينا نسبة وفيات طالعة. علاش كيتركز هذا الاحتمال؟ على ثلاثة ديال الحوايج. اولا تتركز على l'âge de la population، العمر ديال داك الناس اللي ساكنين. كل ما كان العمر طالع بزاف، كل ما الناس يقدروا يشكلوا، كل ما احتمال طالع. Très bien. دو على le degré de conscience ديال la population، النسبة د الوعي ديال المجتمع. بحال دابا la Chine هي في la culture ديالها كيعيشوا ب des masques, tu vois. D'autres pays, ils sont draconiens. D'autres pays, ils sont éduqués, assidus. وما فهمتيني من صغرهم مربين على انهم يسمعوا الهضره، مربين على انهم يتبعوا الكلام، عايشين في هادشي من صغرو. D'accord. حنا علاش خايفين في البلاد ديالنا؟ حيت حنا مازال في البلاد ديالنا بنادم ما واعيش. هذا خطير جدا، c'est très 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 dangereux. علاش؟ حيت ما واعيش كيتيق الهضرة دغيا دغيا. ناض واحد ولا ناضت وحده قالت لهم كورونا ما كايناش، راه يقدر 50% د المغاربة يقول لك راه خونا راه ختنا راه قالت كورونا ما كايناش، ما كايناش. غيبداو يتسالموا ويتباوسوا ويتعارقوا ويديروا لنا المشاكل. Ça veut pas dire que هنايا ما كاينش بنادم تا هو يقدر يقول هاد القضية هادي. كيقولها بنادم، كاين des vidéos تيقول لك واش je m'en fous، le corona n'existe pas، تيمشي تيخرج يبدا يلحس لك في الباره. Yes، ولكن شوفوا الناس من البعيد غادي يقولوا هذاك خينا كيخربق، حيت la population générale عارفين بان le corona existe، واعيين. ها الخطر فين كيتشكل. Très bien. ثالث حاجة باش ان الاحتمال الفيروس يدوز ولا ما يدوش، فباش الاحتمال ان الفيروس يشكلنا la mort plutôt، هو le niveau sanitaire في البلاد، يعني المستوى ديال الصحة اللي كاينه في البلاد. Alors انا من تبعت شنو طاري في المغرب ومن هضرت مع الاصدقاء ديالي و les collègues ديالي اللي كاينين في البلاد، راه البلاد راه من numéro 1 حتى الناس كاملين اللي جايين، وزارة الصحه، les épidémiologistes، اللي سميتهم les infirmiers، الناس la sécurité، الناس اللي كيديروا النظافه، السبيطارات، الناس كاملة mobilisés. عرفتي ما تقدروش تصوروا بان الخدمة H24، خدامين الناس باش يحميونا حنا ويحميوكم نتوما كلشي. ودوك نتوما الا ما بغيتوش تسمعوا الهضرة ديالنا، مشكلة غادي تطرا في البلاد، حيت le niveau de santé اللي عندنا في البلاد il est bon، ماشي il est pas bon، le niveau en termes de compétences personnelles، mais on n'a pas encore les bonnes structures. كذبوش على راسنا، ما عندناش les structures qu'il faut باش اننا نستقبلوا les bras ouverts هاد المرض هدايا. اصلا في العالم كامل ما يمكنلكش توصل انك تقدر تجيري كاع المرضى كاملين. C'est pour ça كاينين الوفيات، c'est pour ça الناس كيموتوا. Donc حنا اش كنديروا دابا؟ كنحاولوا نديروا الوقاية باش ما نشارجيوش السبيطارات ديالنا من غادي تضرب الموجه، حيت الا مشات تشارجاو غادي نوليو جالسين عندنا مثلا 10 ديال سميتو ديال les lits او جوك 12 المريض، جوج ما يدوزوش، غتولي تعزل، غتولي تختار. Donc حنا ما بغيناش نوصل لهذا الشيء هذا كامل. Très bien. حاجة واحدة اخرى، نصيحه، اخر نصيحه. حاليا المغرب مازال في la phase 1، في المرحلة الاولى. مزيان، حنا راه خدينا الوقاية وخدينا الاحتياطات ديالنا من الاول، راه c'est une très bonne chose. راه le sort est entre vos mains، بان ان شاء الله الا قدرنا وخرجنا بنتيجة ايجابية راكم نتوما اللي درتوها. اخر حاجه، خصكم تعرفوا بان دابا حاليا المغرب خدا الاحتياطات ديالو vraiment précocement من قبل، c'est très bien. دابا مازال حاليا on est في la phase 1، غادي ندوزو la phase 2. يعني دابا البلاد واخده les mesures draconiennes، غادي يبداو يزيروا القضية شوية في البلاد. بنادم راه ما غاديش يبدا يقدر يخرج، بنادم خصو يبقى في دارو، يقدر يدخلك بزز لدارك لمصلحتك. على كتشوفوا بنادم كيدور وتيغوات وتيقول لكم بقاو في ديوركم على ود مصلحتكم. ولكن لا مشينا تدوزنا هادشي هذا كامل، ça sera vraiment grâce à vous، وحق الله، حيتاش الوسيلة الوحيدة هو انكم تجلسوا في ديوركم وما يبقاش le contact ما بين الناس. ولا قصحنا ريوسنا، سبانيول، طاليان. Donc نجلسوا في ديورنا، وديك الساعة ملي غادي يدوز هادشي هذا كامل، راك البوسان والخروج والشطيح والعراسات واللي حبيتو، والله يجعلك شد بشر تيبوسو هنا، كلشي ديالك، حتى نكونوا ديك الساعة on a mérité. ديك الساعة غادي نبقاو عايشين وفرحانين، والبلاد ديالنا ان شاء الله غادي تكون في امان. Et اخر حاجه، les numéros verts اللي كاينين اللي خصكم تعيطوا فيهم، عيطوا باش تقولوا لنا الوضعية ديال الصحة ديالكم. ما تعيطولناش راه عرفتي les appels، عرفتي راه ما يمكنش، راه 60% ديال les appels c'est du n'importe quoi. كاين بشر قال لك اللي تعيط غير باش يعرف واش la ligne كدوز ولا ما كدوزش. تيت allô، oui، خدامين، صافي، تبارك الله عليكم، يلا تهلا. راه بنادم fatigué، راه 24 heures هو خدام، راه كاين des équipes 24 sur 24. بنادم تعيط تيقول لك انا يا خونا اللي مخدمني ما عطانيش congé. عيطوا لنا للصحيحه ديالكم باش نقدروا نعاونوكم، حتى حنا راه كنعياو. ونبغي نسالي ونقول تحية لكاع الناس اللي سهرانين على هادشي، اطباء، ممرضين، عساسه، femmes de ménage، الناس ديال ال sécurité، le staff paramédical كامل، السبيطارات، وزارة الصحه، وزارة الداخليه، كاع الناس اللي خدامين من الفوق حتى لتحت. راه c'est un travail colossal. راه البلاد ديالنا هنا فين غادي تبان واش عزيز عليك بلادك ولا عزيز عليك بلادك. اما باش تبقى تشد ليا انا تقول لي كورونا، ترى كورونا، الله ما كاين كورونا بالله، ترى كورونا هو بنادم. بنادم ماشي يقول لك الهضرة هذه، تقول لك جيب لي بشر، جيب لي كورونا قدامي انا، والله ما يقول لك الكورونا. لا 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 لا. وشوف، plus clair. Que ça, tu meurs. انا اللهم اني قد بلغت، انا اللهم اني قد بلغت. Je serai toujours là باش ندوز لكم المعلومات اللي غادي تكون سهلة وبوسيله اللي هي سهلة اللي تقدروا تستوعبوها. وسمعونا وتبعوا الكلام. تيتي، ميمي، فوفولا، دودو، بحال الدراري الصغار. يلا نيني يا مومو، يلا سير تنعس، يلا بابا. واخر حاجة بغيت نقول لكم هو انه الغيرة على بلادي والحب ديال ولاد بلادي وبنات بلادي وديال كاع الناس اللي كاينين تماك وقلبهم زوين، حيت بلادنا زوينه، اللي كتجعلني اليوم انني نهضر معاكم وندوي معاكم ونوصل لكم هادشي هذا كامل، حيت البلاد زوينه. خاص بنادم ينوض يخدم ها ويترجل.